ظهور قنوات جديدة على ترددات جديدة على قمر النايل سات، قنوات مسلسلات تركية عربية وأفلام أجنبية وعربية ومنوعات، وقناة أحلى الزمان. السلام عليكم أعزائي وأحبائي ومشاهدي ومتابعين قناتي قناة الفتح سات. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. وأهلا وسهلا بحضراتكم من جديد في فيديو جديد. أحبائي، اليوم راح نشرح لكم إضافة الترددات وتنزيل القنوات الجديدة بشرح سهل ومفصل جدا، خطوة بخطوة، حتى اللي ما يعرف تنزيل الترددات والقنوات راح يعرف طريقة التنزيل بسهولة. أحبائي المشاهدين، قبل ما نروح على الشرح لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس فضلا وليس أمرا، دعما للقناة وليصلكم كل ما هو جديد. خليكم ويانا وراح نروح على أول تردد وأول قناة جديدة. أحبائي المشاهدين، أول ما نروح على قائمة الإعدادات من خلال الريموت، بكلمة باللغة الإنجليزية كلمة منيو، أضغط عليها okay، راح تطلع عندي هاي القائمة اللي أمام حضراتكم. هاي القائمة بها 5 حقول. أنا عندي شغل بالحقل الرابع اللي هو حقل الترددات أو قائمة ال TV. أضغط عليها okay، راح تطلع عندي هاي القائمة. القائمة بها أسفل القائمة 4 ألوان، اللون الأحمر حذف، واللون الأخضر إضافة، واللون الأصفر تعديل، واللون الأزرق بحث. أنا شغل هسه باللون الأخضر اللي هو إضافة. وكذلك بالريموت أحبائي المشاهدين موجودة نفس الألوان، أحمر، أخضر، أصفر، أزرق. يعني إذا أخضر أروح على الدقمة الخضراء وأدوس عليها okay وأعطي إضافة، راح تنزل عندي هاي اللائحة أو القائمة. ونروح على أول تردد اللي هو 12566، القطبية عمودي، أحركها بالاتجاه أحركها يمنى ويسرى. معدل الترميز 27500، 27500. من ثم انزل على موافق او حفظ واضغط okay. نزل عندي هذا التردد، اعطيه تحديد من خلال ال okay، ومن ثم بحث باللون الازرق. هسه انا عندي شغل هنا باللون الازرق بحث، كذلك بالريمونت ازرق بحث، ادوس الازرق تطلع عندي هاي القائمة، اعطيها يا والنوب كل والنوب نعم والنوب بحث. اضغط البحث وراح تنزل عندي الترددات. وراح اعطيكم اسماء القنوات اللي نزلت الجديدة بنهاية الفيديو. بس جاي يبحث الجهاز، خليكم ويانا. احبائي المشاهدين، هذا التردد ب 27 قناة، 27 قناة، من ضمنها القناة الجديدة ونزلت هسه. أحبائي المشاهدين، هاي القناة انسدت سابقا، حاليا نزلت على تردد جديد اللي هو هذا نفسه. وهسه أحبائي نروح على إضافة التردد الثاني، تنزيل القناة الثانية. وربطوها الشغلة أخضر إضافة، تنزل عندها القائمة، أضيف التردد اللي هو 12602، 12602، 12602. القطبية عمودي أو حرف في، معدل الترميز 27500. من ثم أضغط موافق، نزل عندي هذا التردد. كذلك أروح للون الأزرق بالريموت وأعطيه بحث، أول مرة تحديد ومن ثم بحث باللون الأزرق وأعطي بحث. هسه احبائي مثل ما شفتوا نزل القنوات. هسه راح نروح على التردد الاخير والقناة الاخيرة. كذلك إضافة، والتردد هو 12688. القطبية أفقي أو حرف H، معدل الترميز 27500. أضغط موافق بهذا الشكل، والنوب أروح على اللون الأزرق بحث، عفوا أعطيه تحديد، ومن ثم اللون الأزرق بحث، واضغط OK. جار انتظار، جار الحفظ، ونحفظ القنوات. أعزائي المشاهدين، هاي القنوات النازلة جديدة ليبرتي، وهاي القناة الثانية والقناة الثالثة. حبايبي، هاي القناة الأخيرة كانت قبل مفتوحة وانغلقت، وحاليا فتحت على هذا التردد الأخير. أحبائي، وصلنا وياكم نهاية الفيديو، شرفتونا ونورتونا. إلى اللقاء في فيديو قادم جديد إن شاء الله. أتمنى لكم أوقات سعيدة ودمتم بألف خير.